الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أسأل الله العلي العظيم بأسمائه وصفاته أن يغفر لي ولكم وأن يتجاوز عني وعنكم، إنه على ذلك قدير. أيها الإخوة، الكل منا يسعى إلى التميز وإلى الجودة وإلى الرفعة، وإن من أعظم ما يميز الإنسان في هذه الحياة الدنيا هو التمسك بالدين. نحن صحيح نتميز في أمور الدنيا، لو قارنت نفسك في أمور الدنيا تجد أن الإنسان يتقدم فيها. كم نسبة تقدمك في أمور الدنيا؟ كم نعطيها نسبة؟ 100% أو 1000%. اللباس الذي تلبسه الآن ليس هو اللباس نفسه قبل 2 و3 سنوات، أجود. كذلك المقتنياتك، الجوال، البيت، المنزل. إذن تميزنا في الحياة الدنيا يتقدم، ولكن التميز في الدين ما نسبته عندك؟ هل أنت تتقدم وتتميز في الدين أم تبقى على ما أنت عليه؟ وليس هناك بقاء ثابت، إنما الإنسان أن يتقدم أو يتأخر. ولذلك من التميز في هذا الدين الإسلامي أعمالنا جميعها مقيدة بكتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم. فمن تمسك بالكتاب والسنة صار له إيش؟ التميز الحقيقي، ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين. ولذلك أقف أنا وإياكم في هذه الدقائق على ما نحن فيه في هذا الشهر المبارك الذي هو شهر شعبان، ونسمع كثير من الأحاديث عن فضل شهر شعبان. فما موقف المسلم والمسلمة من هذه الأحاديث؟ هذه الأحاديث منها ما هو الصحيح ومنها ما هو غير صحيح. وما صح عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم في شهر شعبان ما روته عائشة رضي الله عنها، وهذا الحديث رواه البخاري ومسلم. قالت عائشة رضي الله عنها أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يصوم حتى نظن أنه لا يفطر، ويفطر حتى نظن أنه لا يصوم. وما رأيت رسول الله استكمل صوم شهر إلا رمضان، وما رأيته رسول الله صام أكثر شهر إلا شعبان عليه الصلاة والسلام. وفي رواية أخرى كان يصوم أكثر شعبان، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. هذا حديث صحيح رواه البخاري ومسلم. وفي هذا الحديث عدة وقفات. يقول ابن القيم رحمه الله: لماذا خص صيام شعبان أو النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يكثر الصيام في شعبان؟ قال هناك 3 فوائد. الفائدة الأولى أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان يصوم في الأشهر صيام الاثنين والخميس، فكان تشغله مشاغل فيقضي ذلك الصيام في شعبان. وقال ابن القيم رحمه الله أن الصيام في شعبان تعظيم لشهر رمضان. هذا كلام ابن القيم. وكأن صيام شعبان قبل رمضان كتهيئة السنة للفريضة في الصلاة. وقال ابن القيم أن الصيام في شعبان أن الأعمال ترفع في شعبان. وهذا الحديث الذي أورده أسامة بن زيد كان يتابع حال النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث رواه النسائي، وفيه نظر، ولكن يستأنس به في فضائل الأعمال. أسامة بن زيد كان يراقب حال النبي صلى الله عليه وسلم، فيقول أسامة بن زيد للنبي صلى الله عليه وسلم: ما رأيتك في شهر من الشهور تصوم أكثر من شعبان. يعني شوف، في شعبان تكثر عليه الصلاة والسلام من الصيام. لماذا؟ قال عليه الصلاة والسلام: هذا شهر يغفل عنه الناس ما بين رجب ورمضان، وشهر ترفع فيه الأعمال فأحب أن ترفع فيه أعمالي وأنا صائم عليه الصلاة والسلام. وهذا الحديث كما يقول ابن القيم أن ترفع فيه الأعمال يبين لنا
حديث صحيح وهو في رفع الأعمال يوم الاثنين والخميس، وهو كما جاء في الحديث عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن الأعمال ترفع كل جمعة، أي كل أسبوع، يوم الاثنين والخميس، فأحب أن يرفع عملي وأنا صائم. وفي رواية للحديث أن الأعمال ترفع إلا لرجل واحد ما ترفع أعماله. من هو؟ الذي بينه وبين أخيه المسلم شحناء، بينه وبين أخيه المسلم شحناء. ولذلك كان الصيام في هذا الشهر، شهر شعبان، من أحب الأعمال إلى الله لعدة أمور، كما قال ابن رجب الحنبلي. أولا، لأن الصيام يعود الإنسان على أنواع الصبر الثلاثة، وأنواع الصبر الثلاثة تبين لنا علاقتك مع الحياة. صبر على الطاعة، وهذا علاقتك مع من؟ مع الله عز وجل، تصبر على الطاعة. وصبر عن المعصية، هذه علاقتك مع الله ومع البشر. ترى بعض الناس يصبر في الصيام وفي القيام، صح؟ ويصبر في العمرة، ويصبر في أداء الحج، ولكن تجده لا يستطيع أن يرفع السماعة ويرغم نفسه الأمارة بالسوء فيصلح مع أخيه المسلم. تجده يقرأ القرآن ويكثر من قراءة القرآن، ولكن بينه وبين أخيه المسلم شحناء، ما يقدر يرفع السماعة ويقول يا أخي عفى الله عنك ظهر الدنيا. وين الصبر؟ وين التحمل المشقة؟ ولذلك كان الصبر من أعظم الأعمال. الصبر في شعبان يبين لنا ماذا؟ أن العبادة كلما كانت أخفى، وكلما كان فيها السرية، وكلما كانت في مواسم الغفلة كانت أعظم. لذلك قال عليه الصلاة والسلام: شهر يغفل عنه الناس. ولذلك بعض السلف الصالح كما ورد أنه صام 40 سنة لا يعلم عنه أهله. كيف؟ يخرج ومعه أكله فيتصدق بأكله، يحسبون أنه مفطر. تخيلوا، هذا من كمال السرية في العبادة. وردت من الأعمال في شهر شعبان أيها الإخوة كثرة قراءة القرآن. يقول سهيل أو سهل من السلف الصالح: كنا نسمي شهر شعبان بشهر القراء لكثرة قراءة القرآن فيه تدريبا. بل إن عمرو بن قيس وكان من التجار كان إذا دخل شعبان أغلق هانوته وتفرغ لقراءة القرآن. هنا أيها الإخوة مع هذه النصوص من حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم هو أننا نعود أنفسنا على الطاعات في هذا الشهر المبارك حتى نتلذذ بماذا؟ بشهر رمضان المبارك. لماذا شهر رمضان المبارك تجد الناس في أوله إيش أول شهر رمضان؟ مسارعين، صح؟ نشيطين، صفوف كثيرة. ولذلك تشوف الحين ما في موية في المسجد إلا قليل، وإذا جاء رمضان كثرت، صح؟ وجاء أول رمضان تجد فيه البخور والمسجد وغير ذلك، وإذا جاء نص رمضان قلت، وإذا جاء آخر رمضان قل. لماذا؟ لأن الناس على حسب الأكثرية، وهذا يا إخواني لا يتميز الإنسان في العبادة إلا في القلة، في القلة. ولذلك كلما تكثر في هذا رمضان في شهر شعبان من الأعمال الصالحة، ومنها الصيام وقراءة القرآن والنوافل، فإن ذلك يهيئك إلى استقبال رمضان الاستقبال الصحيح وهو التلذذ بالعبادة. فوصية النفس وإياكم تقوى الله عز وجل، لأن تقوى الله تفتح لك أبواب الرزق وتفتح لك أبواب كل خير. الأمر الثاني الاتباع هدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم في كثير من الأعمال الصالحات. الأمر الثالث قراءة ما ورد في فضل رمضان في هذا الشهر، اقرأ ما ورد في فضل رمضان. الأمر الرابع ينبغي لنا أن نتواصى على البر والتقوى ولا ننشغل بأمور الآخرة. هذه الأشياء كلها تميز الإنسان في الإقبال على الله عز وجل. أسأل الله العلي العظيم كما جمعني وإياكم في هذا المكان أن يجمعنا مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى من الجنة، وأن يغفر لي ولكم ولآبائنا وأمهاتنا، وأن يوفق ولي أمرنا ونائبه لما يحب ويرضى، ويأخذ بنواصيه البر والتقوى، ويرزقهم بطانة صالحة راشدة. كما أسأل سبحانه وتعالى من نسق لهذه الكلمة من الجهات المختصة
والقائمين على هذا الجامع المبارك ومن حضر ومن قال آمين، أن يجري لهم صدقتها وبركتها في أعمالهم وذرياتهم وأموالهم، إنه على ذلك قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.